خالد أبو المكارم بيقول عايز أبتدي التربية أعمل إيه؟ أولا ابدأ بجوزين 3 بالكتير وما تكونش أنواع غالية، علشان أنت بتتدرب بيهم وتشوف هل أنت قادر على نظافتهم أو مسؤولية الحمام ولا لأ. تاني حاجة هتجيب السلاكة اللي هتحط فيها الجوزين دول، ويفضل مقاس العين ما يقلش عن 45 في 45، والأفضل طبعا كل ما كبر المقاس كل ما الحمام خد راحته كمان في التزاوج. كمان هتجيب أكالة لكل عين، واللي بتحط فيها الأكل هو عبارة عن مجموعة من الحبوب بتتسمى الكلفة، وطبعا السقاية المية، وده الطاجن اللي بيبيضوا فيه وبينتجوا. وعشان تنجح في تربية الحمام اهتم بالنظافة، سواء نظافة المية، المكان، الطاجن، والبعد عن أي تيار هواء مباشر خاصة في الشتاء للحمام. وتقدر تحط في الطاجن قش أو رملة أو تحديق علشان تحافظ على البيض من الكسر.